السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. بنلاقي عندكم حمار خرج دعك. هي الحمير قدامك، تفضل نقي. وشو الأسعار يعني؟ كل حمار وله سعره. أنا معي حماري بدي بيعه. نعم. واختلفنا أنا والمعلم على السعر. إذا سعرك بيناسبني ببيعك إياه. قديش بدك تبيع؟ هلا أنت بدك تشتري من الأخ وخليك معي. أخي وينك؟ روح، هي الحمير قدامك، نقي. شو رح تفتح لي سوق حمير لحالك؟ لكن هذا سعر اللي عم تعطينا إياه. أعطيتك أحسن سعر بقلعن حمار. وعلى شو قلعن حمار؟ أولاً رجليه فكح. شو فكحون؟ معلوم قد مهال كيلو بالحمولة. لك دخلك وين كنت عم تشغل حمارك؟ بالمطحنة. اها، من هيك ظهره مقوس. ظهره مقوس من شغل المطحنة؟ معلوم، حمير الحمولة بتلاقي ظهره جالس، لأنه حمار الحمولة بودي حمولة وبرجع فاضي. أما حمار المطحنة بتلاقيه رايح جاي محمل، بودي كيس قمح وبيرجع بكيس طحين. نهايته قديش بدك تعطينا فيه قبل ما تحط فيه علة جديدة؟ بيسوى 70 وراح أعطيك فيه 75. خاف الله يا رجال. لا إله إلا الله. وينك أخي؟ إذا انباع معي ب80 بكون ربحت عليه 5 ورقات، ولا تسامحني بأكثر من هيك. يا عمي بيسوى أكثر من 100. إيه شو هو أوتومبيل؟ منسأل الأخ خليه يتمنه، باين عليه صاحب خبرة بالحمير. يا أخ. نعم. سلامتك أخي. وينك؟ هلا اتركني من الأخ، أنا صاحب خبرة أكثر منه، أنا تاجر حمير أبا عن جد. وينك؟ رح أدفع لك 80 ليرة، يا أما بتقبض وبتدشره يا أما بتسحب الرسل وبتحل. يا أخ. نعم. ما حدا حكى معك. إيه سيدي؟ يا أخ. نعم. نعم. لك أخي شو قصتك أنت؟ ما حدا حكى معك، خلينا نكمل البزرة بقى. يا أخ، أنا هون عم حاكيك. مين؟ الداعي يلي حطيت إيدك على ظهره هلأ. إيه أنا، اشتريني إلي أنا حمار بعجبك. حمار؟ وبتحكي؟ كل الحمير بتحكي، بس انتو ما بتفهموا عليهم لأنكم بني آدمين أجلك. طيب شو اللي خلاك تنقيني من بين الشراية اللي تحكي معي؟ لأني شفتك آدمي وابن أكابر. لا معناتها أنت حمار رسمي. لكان تقليد. روح اسأله قديش بده يبيعني. روح لك روح. تفضل. معوضين. الله يعوض عليك. إيه؟ قديش حقه هذا الأخ اللي هنيك؟ أنو أخ أخي؟ هذا الحمار الأسود الكبير. إيه وين عم تقول لي الأخ؟ هذا خصمه 200 ليرة سوري. ومن هون لهو؟ إيه شو بدي أقول لك يعني؟ أنا شاريه 190 ليرة، يعني مربحي منك 10 ورقات، حطيت له علف من على بكرة بليرة، يعني صفى مربحي منك 9 ورقات. طيب لحظة لحتى شاور. بديش قال قال بده حقك 200 ليرة. الله لا يوفقه، لك اشتراني ب90 ومن على بكرة واقف بطقة الشمس، ما سقاني دمعة مي ولا هناني بجرزة فصة. شو أمرت؟ غالي. بس هذا حمار سعره معه. وينك؟ لا تدفع أكتر من 100. ب100 بيمشي الحال؟ الله يسهل لك. طيب نهايته؟ أقل من 200 ليرة ما بتاخده، ب199 ما ببيع. ما رضي. أصبح احمل حالك وامشي، هو بينادي لك. اعتمدت ولا لا؟ الله يجبر. لحظة، يعني بقديش بدك إياه؟ شو بديش بدي اياه؟ باين عليك ما بدك تبيع. احكي لك كلمة. ما خليت للحكي مطرح، طالما عم تقول انه 199 ما بتبيع. أخي هذا خصمه ب175 ليرة. لا تدفع. الله يجبر. ليش أنت قديش مصرياتك؟ 100 ليرة. لا، الفرق كتير كبير بيناتنا. أخي نقسم البيدر بالنص، خليها ب150 ليرة. 100. دور على غيرنا. قوي قلبك وامشي. لوين رايح؟ دور على غيرها.
أخي ما بيعذبك هالحرائي، خليه ب 125 ليرة والرسن إلك. 100. 100. الله يبارك لك. خلصنا منه يخرب بيته شو بخيل.